أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. فاغفر الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. الذين يقولون ربنا إننا يقولون ربنا الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. ال- पढ़िए. الذين يقول الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب. رب ذكر فاغفر لنا رب ذكر. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين والمستغفرين بالأسحار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله أنه لا إله إلا هو.
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والملائكة وأولو العلم وأولو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والملائكة وأولو العلم والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. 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 لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. दोबारा पढ़िए शुरू से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله أنه لا إله إلا هو. والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. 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 لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.